عليكم. معكم محمد طباخ. النهارده معانا برنامج تقدر تشغل الاغاني اللي على اليوتيوب او اي فيديو على اليوتيوب، تقدر تشغله في الخلفية زي الساوند كلاود بالظبط. ما تيجي تشغل الاغاني او تشغل اي صوت على الساوند كلاود وتطلع من الساوند كلاود بيفضل شغال هنا اليوتيوب. هيبقى نفس الطريقة عن طريق البرنامج ده. هو البرنامج ده بيقدر يخلي لك الفيديو يشتغل في الخلفية، او ممكن تنزل الفيديو من على اليوتيوب، او ممكن تشغل فيديو بشكل مصغر. تقدر تتصفح الموبايل بتاعك والفيديو شغال في زاوية، او على حسب ما انت هتحط الفيديو في اي مكان في الشاشة. هنشوف دلوقتي الطرق ازاي. هندخل على البرنامج. هو برنامج يوتيوب عادي بس في المميزات اللي انا قلت عليها دي. ده فيديو مثلا مختار فيديو ملوش حقوق ملكية عشان خاطر نقدر نشوف معانا من غير ما الفيديو يكون فيه اي انتهاك في حقوق الملكية. فهنشغل الفيديو ده مثلا وهتسمعوا الصوت بس مش هقدر اتكلم، والفيديو شغال عشان اسمعكم الصوت بتاع الفيديو. بيفضل شغال حتى لو طلعت من البرنامج او قفلت الشاشة. هنشغل الفيديو ونشوف. ده كده زي ما انتوا شفتوا الفيديو بيفضل شغال حتى لو طلعت من البرنامج، بيفضل شغال عادي. كمان تقدر تشغل الفيديو وتطفي الشاشة بتاعت الموبايل بتاعك زي ما هتشوف دلوقتي. زي ما انتوا شايفين البرنامج بيشتغل الصوتيات، بيشغل فيديو الصوت بتاعه في الخلفية حتى لو طلعت من الفيديو. دلوقتي هنيجي لحتة انك ازاي تشغل الفيديو بشكل مصغر في الشاشة بتاعة تليفونك، وتقدر تصفح التليفون عادي من غير ما تطلع من الفيديو. لو انت عايز تكمل فرجة على الفيديو وانت بتتصفح الموبايل، فانت هتشغل مثلا فيديو كده وتدوس على الايقونة اللي انتوا شفتوني دوست عليها. ده الايقونة دي بتدوس عليها وهي دي اللي بتصغر لك الفيديو بتاعك، وتقدر تتحكم في حجمه زي ما هنشوف دلوقتي. تقدر تصغره كده، تقدر تكبره كده على حسب الحجم اللي انت حابه، وتقدر تحركه برضو عادي في اي مكان وتشغل توقف. تقدر تعمل فيديو، تجيب اي ثانية انت عايزها حتى والفيديو معمول بوب. عايز ترجع تاني للوضع الطبيعي بتدوس على نفس الايقونة، بيفضل الفيديو كان شغال معاك عادي. عايز بقى تقدر تنزل الفيديو عن طريق الايقونة بتاعت داونلود اللي قدامكم دي. الايقونة دي تقدر تنزل الفيديو عادي من غير ما تعوز بقى تنزل برنامج سناب تيوب او اي برنامج لتنزيل الفيديوهات من على اليوتيوب. تقدروا تجربوا البرنامج وتشوفوا المميزات بتاعته لو انتوا حابين. وياريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك للفيديو، ولو انتوا مشتركين جداد تعملوا سبسكرايب للقناة. واللينكات بتاعت البرنامج تبقى تحت في الديسكريبشن. بس هو عايز البرنامج هتعوز تنزل في البرنامج عادي الاي بي كي، وهتنزل حاجة معاه تانية برضه هتسطبها عشان خاطر البرنامج يشتغل. او ممكن تنزل البرنامج، حطيتلكوا لينك البرنامج بس هتنزل البرنامج برضه هيحولك اما تيجي تفتح البرنامج هيحولك حاجة تانية هتنزلها هتسطبها برضو عشان البرنامج يشتغل معاك. فلا ياريت لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك سبسكرايب.